في فيديو اليوم هنستعرض مع بعض آخر تحديثات منصتين الذكاء الاصطناعي الشهيرتين هيدرا وفيديو. هنبدأ بعرض مميزات هيدرا الجديدة لتحريك الوجوه أو جعل الصورة تتكلم، بما في ذلك الأصوات المميزة والتحسينات الجديدة في اختيار أنماط مختلفة للصور بأسلوب متقدم. ثم سنستعرض تحسينات أداة فيديو التي تجعل تحويل الصور والنصوص إلى فيديوهات أكثر سلاسة مع أنماط جديدة وخيارات أنيميشن محسنة والحفاظ على ثبات شكل الشخصية خلال الفيديو. هقدم لك نصايح حول كيفية الاستفادة من هذه الأدوات بفاعلية مع التركيز على نقاط القوة الفريدة لكل منصة. لكن قبل ما تتفرجوا ما تنسوش الاشتراك واللايك والشير، لأن ده بيساعدني على تطوير المحتوى باستمرار للأفضل. يلا بينا نبدأ الفيديو. البداية في التحديثات اللي هنتكلم عليها النهاردة هتكون في موقع هيدرا الشهير. طبعا كنا اتكلمنا عليه قبل كده في القناة. بيسمح لك بتحويل صورة لشخصية متكلمة. أضافوا إليه تحديثات جديدة في الموديل بتاعه، أصبح بيدعم أكتر من مقاس زي ما احنا شايفين. وأيضا من المميزات الجديدة ميزة ستايلايز، وهي إنك ممكن تدي للشخصية بتاعتك ستايل أو شكل معين زي ما هنشوف دلوقتي. أول حاجة هضغط على كرييت، هتظهر لي الشاشة الرئيسية فيها أوديو كاركتر وفيديو. في البداية طبعا لازم تعمل الشخصية بتاعتك بمنتهى البساطة. ممكن تضغط على سربرايز مي علشان هو يولد لك شخصية مثلا زي كده أو زي كده أو زي كده. وطبعا ممكن تستخدم صورة من على جهازك. لو ضغطت على أبلود ثم تضغط هنا هنختار مثلا صورة زي دي بهذا الشكل. الجديد طبعا ان هو اصبح بيدعم مقاسات اكتر زي 9:16 و16:9. فلو عملناها 16:9 هياخد معانا الصورة كلها، وممكن تضغط على فيت علشان يستخدم الصورة كلها، وده ما كانش موجود قبل كده. من هنا تقدر تختار الأصوات بتاعتك. لو ضغطت هنا ممكن نختار مثلا صوت زي ده. Just trust yourself, then you will know how to live. ونضع الجملة بتاعتنا باللغة العربية. ممكن طبعا تستخدم ميزة ريكورد عشان تسجل صوت بصوتك أو تعمل أبلود لمقطع صوتي من عندك. بعد ما بخلص بضغط على جنريت أوديو. ده بيكون شكل الفيديو النهائي. تعالوا نسمع كده. موقع هيدرا لجعل الصورة تتكلم بمنتهى السهولة. طبعا ممتاز جدا بالنسبة لحركة الوش وحركة الشخصية، واقعية جدا. من الحاجات اللطيفة برضو ان انا ممكن اعمل هنا في نفس مقاس 16:9 زوم ان او زوم اوت، بحيث مثلا لو انا عايز اركز على الوش فقط فاقدر اعمل كده من هذه الخاصية بمنتهى السهولة. خلي بالك وانت بتختار الاصوات هتلاقي في اصوات مكتوب جنبها بريميوم، دي خاصة بالنسخة المدفوعة فقط. اللي احنا بنراجعه دلوقتي هو النسخة المجانية. حاجة تانية كويسة جدا هم ضافوها مؤخرا هي كرييت فويس او استنساخ صوت، ولكن دي برضو موجودة في النسخة المدفوعة. احد الحاجات اللطيفة اللي تم اضافتها جديد هي خاصية ستايلايز. لو دوسنا عليها كده بيسمح لي ان انا اكتب هنا برومبت علشان اغير بيه ستايل الشخصية. فممكن اكتب هنا مثلا بيكسار. طبعا ده شدة التأثير، كل ما كان يمين اكتر كل ما كان تأثير الستايل على الصورة أكبر. ثم هضغط على ستايلايز، فده أصبح شكل الصورة النهائي. طبعا غير الستايل تماما. ممكن بعدها أقول له Apply Changes وابتدي إن أنا أعمل فيديو جديد لهذه الشخصية الجديدة اللي غالبا بتكون بنفس الملامح. ولو ضغطت على ستايلايز هنا هتظهر لك مميزات أكتر وأكتر من ستايل ممكن تغير بيه الصورة، زي مثلا الانيميشن 3D أو الفلات 2D أو ستايل زي ده أو ستايل كوميدي زي ده. تعالوا كده نجرب في صورة حقيقية. هنختار مثلا الصورة دي لإيلون ماسك، ثم هختار ستايل انيميشن 3D ثم ابلاي ستايل. طبعا هو هنا حول لي ايلون ماسك لصورة سيدة، فاحنا عشان نظبط ده ونرجعه تاني لاصله تراي اور فول اديتور فور مور هيطلع لي البرومبت اللي هو استخدمه علشان يرسم الصورة دي من الصورة بتاعتنا. فهو مثلا هنا كاتب 3D rendered character، فانا ممكن هنا اكتب او ازود ميل كاركتر علشان الشكل يظبط. ثم بضغط على ستايلايز تاني عشان اطبق التعديل اللي انا عملته، وكده الصورة اتعدلت. طبعا لو زودت ده يمين اكتر التأثير على الصورة هيبقى ظاهر بشكل اكتر. هدوس على Apply Changes، كتبت الجملة بتاعتي باللغة العربية، هختار الصوت ثم Generate Video. هنا هو رافض التحويل لان هو اكتشف ان دي صورة شخص مهم او معروف لو ايلون ماسك. فاحنا هنحاول نتغلب على ده باننا ندخل في ستايلايز تاني ونزود قيمة الستايل اكتر علشان ما تبقاش ظاهرة كصورة حقيقية. ولما زودنا القيمة رضي ان هو يعمل الفيديو. فدي تركاية كده سهلة وبسيطة علشان تقدر انك تستخدم صور المشاهير في موقع هيدرا. تعالوا كده نشوف الفيديو النهائي مع بعض. نظام التداول الافتراضي أو التداول عبر الإنترنت هو تجربة تثقيفية تم تصميمه بواجهة سهلة يستعرض جداول ورسوم بيانية مفصلة، مما يسهل متابعة وتحليل أداء السوق. طبعا أداء رائع جدا،
وميزة الموديل الجديد بتاعهم انه مش بس بيحرك الوجه، لا ده كمان بيحرك الجسم حركة بسيطة عشان يديك احساس واقعي في الانيميشن. ايضا هتلاقوا ستايلات تانية عديدة وممكن تستخدموها استخدامات كتير. يعني لو اخترنا مثلا صورة من هنا، دي صورة مثلا للفنانة انغام، ممكن تختار حاجة زي بيرس داي ديت لو عايز مثلا تعمل فيديو في عيد ميلاد حد، ده الشكل. او مثلا ستايل اوبرا سينجر ده اللي هو مغني اوبرا. خلي بالك كمان ان انت لو دوست جنريت فيديو من هنا على طول هيختار مقطع موسيقي من المقطعين دول ويعمل لك بيه الفيديو. تعالوا نجرب كده. So brave, with a dash and a sprinkle, I sing with delight. Now طبعا انت ممكن تستخدم صوت من عندك يعني، بس انا حبيت اوضح لكم مستوى جودة الانيميشن بغض النظر ان هو اخفى الميكروفون تماما، لكن حركة الوجه واقعية جدا. خلي بالك ان الخطة المجانية في موقع هيدرا تديك 5 فيديوهات في اليوم، والفيديو الواحد مدته حوالي 30 ثانية، فحاول تستغلهم بقدر الامكان. وطبعا ممكن تستخدم اكتر من حساب. الموقع التاني اللي هنتكلم عليه النهاردة هو موقع فيديو، وده كنا اتكلمنا عليه سابقا في القناة، اضيفت اليه تحديثات رائعة هنتكلم عليها دلوقتي. ده تقدر عن طريقه تحول النص الى فيديو او الصورة الى فيديو. عندي طبعا 3 اختيارات: ريفرنس تو فيديو او ايمج تو فيديو او تكست تو فيديو. تكست تو فيديو دي طبعا تحويل النص الى فيديو. لو اخترت مثلا ايمج تو فيديو ثم كرييت، هضغط هنا علشان اختار الصورة من على جهازي. ممكن اختار صورة زي الصورة دي، وده بيكون الفيرست فريم او بداية الفيديو. هنا ممكن تكتب البرومبت بتاعك، كتبت مثلا هابي اولد مان. طبعا الخطة المجانية بتقدر تختار 4 ثواني بس والجودة الاولانية، وهنا بتختار شدة الحركة، ممكن نخليها ميديوم مثلا، ثم كرييت. وده الفيديو بتاعنا، ده الراجل العجوز فرحان ومبسوط وسعيد، والانيميشن جميلة جدا. طبعا حابب ان انا داونلود الفيديو ده، هضغط على الزرار ده. ممكن كمان اضغط على HD علشان احسن جودة الفيديو. ومن احد الاضافات اللطيفة ان انا ممكن اختار بداية الفيديو ونهاية الفيديو. يعني مثلا لو انا اخترت الصورة دي كبداية للفيديو ثم اخترت الصورة دي كنهاية للفيديو، هكتب مثلا برومبت بسيط سمايلينج ليدي ثم كرييت. ميزته ان هو سريع على فكرة، ما بياخدش وقت طويل. بصوا بقى الابداع، شايفين الصورة اتحولت ازاي من الشكل الاولاني للشكل التاني بمنتهى الاحترافية. كمان هنا فوق هتلاقي في حاجة اسمها موديل فيديو 2، ممكن نختاره. الميزة ان هو بياخد منك كريدتس اقل. تعالوا كده نشوف هيطلع لنا ايه. ده شكل الفيديو في حالة اختيار موديل فيديو 2. طبعا جميل جدا، ولكن الحركة فيه اقل شوية من الموديل التاني، علشان كده هو بياخد منك هنا كريدتس اقل. الاختيار التالت بقى الرائع اللي هو ريفرنس تو فيديو، وده ممكن عن طريقه تختار 3 شخصيات او 3 حاجات ممكن ان هي تظهر في الفيديو بتاعك. كمثال عايزين الراجل ده يبقى ماشي مثلا جنب المكان ده، قهوة في مصر مثلا، ممكن ندخل معاه الشخصية دي. اخترت ال3 صور اللي انا عايزهم، ومش شرط على فكرة تدخل 3 صور، يعني ممكن تدخل صورة واحدة بس للشخصية وانت تكتب البرومبت وهو يألف لك الباقي، او شخصية ومكان زي ما انت عايز. اللطيف كمان ان انت ممكن لو ضغطت على الزرار ده تقدر انك تختار جزء من الصورة. يعني انا مثلا في الشخصية دي انا عايز بس احدد الجزء ده ثم كونفيرم، وكتبت في البرومبت بتاعي medium shot of a man walking in the street with his son، راجل ماشي في الشارع مع ابنه، ثم كرييت. عايزكم بقى تتفرجوا معايا على الابداع اللي حاصل. ده الفيديو الاولاني، ادي ايلون ماسك، وادي الولد اللي احنا اخترناه وهو كان شخصية كرتونية اساسا، وادي الخلفية اللي احنا اخترناها. طبعا مش هي بالظبط، بس هو اختار نفس الشكل او الانطباع العام ليها. وده فيديو تاني بالموديل التاني، ده ايلون ماسك وده شخصية الولد، وطالعين بنفس الهدوم او الازياء اللي هم كانوا بيها في الصور الاساسية. طبعا حاجة في منتهى الجمال والروعة. وده مثال اخر استخدمت فيه ال3 صور الواضحين امامنا، الشخصية الفرعونية والطفل الصغير وصورة الاهرامات، باستخدام البرومبت الواضح امامكم على الشاشة. لو استعرضنا الفيديو هنلاقي ان الشخصيات اللي في الصور طالعة بنفس لبسها وشكلها بالظبط، بالاضافة الى صورة الخلفية اللي هي في الاهرامات، ونتيجة في منتهى الجمال والروعة. حاجة زي كده تخليك تقدر انك انت تعمل فيديو بالذكاء الصناعي طويل مع الحفاظ على ثبات شكل الشخصية في الفيديو، مش كوجه فقط لكن كوجه ولبس كمان. الفيديوهات كمان لما بتستخدم خاصية تحسين الفيديو، يعني تعالوا نتفرج مع بعض بعد التحسين، طبعا بقى افضل بكتير. وده الفيديو التاني ايضا بعد التحسين، جودة اعلى بكتير، منتهى الابداع والروعة. واحدة من المميزات الجديدة ايضا هي خاصية التمبلتس او القوالب. لو ضغطنا عليها هيطلع لي مجموعة من التمبلتس الجاهزة اللي ممكن اختار ما بينها. يعني مثلا حاجة زي كده
كده. فلو جربنا دي مثلا شخصيتين بيحضنوا بعض، كرييت، اخترت الشخصيتين يبقوا ايلون ماسك وصورة الموناليزا، ودي كانت النتيجة النهائية عندي. الموناليزا بتطلع من الصورة علشان تحضن ايلون ماسك. بكده نكون انتهينا من فيديو النهارده. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والشير، لان دعمكم بيساعدني على الاستمرار في تطوير المحتوى للافضل. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.